السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه النهاردة يا حبايب قلبي؟ يا رب تكونوا بخير وبأفضل حال دايما يا رب. قبل ما نبدأ الفيديو تنسوا تصلوا على الحبيب المصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام، وتحطوا لايك للفيديو ده وتشترك في القناة وتفعلوا زر الجرس علشان يوصلكم كل جديد. أهم حاجة ان احنا نتابع الفيديو للنهاية لأن الفيديو ده مهم جدا، فيه معلومات رهيبة جدا، فانتبهوا للنهاية ونحط لايك علشان الفيديو ينتشر يوصل لأكبر عدد من الناس ويستفادوا من الفيديو ده بإذن الله. النهاردة هنعمل مع بعض روتين سهل وبسيط، وكمان هنعرف فيه الفراخ، وهقول لكم على مكون واحد بس موجود في كل بيت هيخلي الدنيا تمطر عليك بيض. وكمان هنلم البيض بتاعنا مع بعض بتاع النهاردة وهنوديه الفقاسة علشان يطلعوا كتاكيت بلدي. لا ما شاء الله عندي 16 فرخة بيبيضوا يوميا، ده لان انا بعلف الفراخ بتاعتي بطريقة صحيحة جدا وفايقة للفراخ بتاعتي. بقدم لها علف نامي تركيز 21%. العلف ده فيه كميات عالية جدا من الفيتامينات والبروتينات المهم جدا اللي احنا نديها للفراخ البلدي بتاعتنا. في ناس كتيرة جدا تقولك الفراخ البلدي خلاص كبرت فهقدمها بقى على بواقي البيت، تقدم لها عيش مبلول فيعمل ديدان في بطنها فالفراخ بتاعتنا ما تبيضش او كل الكلام ده. لا احنا بنربي على بواقي البيت، بس برضو بندي حلفات برضو للفراخ البلدي بتاعتنا ان هي فيها فيتامينات وعلفة تقويهم. بسم الله ما شاء الله عندي 16 فرخة زي ما قلت لكم يا حبايب قلبي، بيبيضوا يوميا ما بيقطعوش خالص. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. زي ما انتم شايفين كده هنجمع بقى البيض بتاعنا وهنحطه في الطبق اللي معانا ده. لو لاحظتم هتتلاقي البيض بتاعي كبير وفي بيض صغير خالص في فراخ بلابل لسه بادئه تبيض من عمر 4 شهور. المكون اللي انا هقوله لكم ده هيخلي الفراخ تبيض معاك من عمر 4 شهور. وكمان الفراخ بتاعتك لو قطعه، الفراخ عندك ما بتبيضش بقالها فتره لسه بتربي عنقود، فبعد ما تحط لهم المكون ده فبسم الله ما شاء الله هتلاقي الفراخ بتاعتك هتمطر عليك الدنيا بيض. دول 16 بيضة هنعدهم مع بعض كده هنلاقيهم 16 بيضة. بسم الله ما شاء الله. هاخد البيض ده بقى يا حبايب قلبي وهوديه الفقاسة، هيقعد 21 يوم بالظبط، وبعد كده وهيطلعوا باذن الله كلهم، لان بسم الله ما شاء الله البيض بتاعي اللي انا بوديه الفقاسه بيطلع كامل يا حبايب قلبي، لان نسبه الخصوبه عندي عاليه جدا، لان انا بهتم جدا بنسبه الخصوبه، بهتم جدا بزياده انتاج البيض، بهتم جدا بالوزن بتاع الفراخ بتاعتي، بهتم جدا بالعلفات ان انا بقدمها للفراخ بتاعتي. طب ايه هو يا ام سيف المكون اللي انت بتقولي عليه اللي هو جبار جدا ده؟ المكون ده زائد حاجات برضو كده هنعملها، يعني مش بس المكون اللي هيخلي الدنيا تمطر علينا بيض، لا في بعض الحاجات كده هنعملها وبسم الله ما شاء الله الفراخ بتاعتنا هتبيض كل يوم وهتمطر الدنيا عليك بيض. اول حاجه الخلطات لزياده انتاج البيض، عملت خلطات كتيره جدا على القناه لزياده انتاج البيض وبسم الله ما شاء الله الحلبه رهيبة جدا في زيادة انتاج البيض، وحبة البركة هتخلي الدنيا تمطر عليك بيض. حبة البركة ده اقوى مكون لزيادة انتاج البيض للفراخ البلدي. بسم الله ما شاء الله حبة البركة دي مفعول جبار جدا يا حبايب قلبي، بتزود نسبة الخصوبة وكمان بتزود انتاج البيض. حبة البركة رهيبة جدا، مكون فعال جدا لزيادة انتاج البيض. المكون اللي معانا النهاردة حبة البركة فيها فوائد عديدة جدا، وفيها كميات عالية جدا من الفيتامينات والموارد الغذائية والأملاح المعدنية والبروتينات والألياف. فيها كميات عالية جدا من الحاجات اللي انا قلتها دي يا حبايب قلبي، مفيدة بشكل رهيب جدا للفراخ بتاعتنا. وطبعا زائد ان احنا هنعمل علفات قوية جدا للفراخ بتاعتنا علشان الفراخ لما بتشبع يا حبايب قلبي وبنفيق للفراخ بتاعتنا كده فزيادة انتاج البيض بتيجي بسرعة جدا. يعني مثلا نعمل لهم علفات ايه؟ مثلا نجيب لهم خلطة بط، مثلا نجيب لهم علف نقدم لهم كده نص كيلو من العلف يوم، نص كيلو يعني تقريبا كده ب11 ونص كده او ب11 جنيه، يعني مش حاجة. يعني البيضة دلوقتي ب5 جنيه، لو عندك بقى 10 فرخات 15 فرخة بسم الله ما شاء الله هيبيضوا معاك كل يوم بسبب ال11 جنيه دول. يعني وبال 11 جنيه علف هتلاقي بسم الله ما شاء الله مكسب كبير جنبه. دي العلف. في بقى العلفات القوية جدا اللي انا بعملها للفراخ بتاعتي، اللي انا بجيب يا حبايب قلبي دشيش على علف على ردة على عيش مجفف.
العلفة دي بقى قوية جدا، بتجيب مع الفراخ بتاعتنا من الاخر زيادة في الوزن، زيادة في النشاط بتاع الفراخ، زيادة في نسبة الخصوبة، زيادة في انتاج البيض. العلفة دي من اقوى العلفات للفراخ البلدي والبط. العلفة دي قوية جدا يا حبايب قلبي، زي ما قلت لكم زيادة في الوزن هتلاقي، رفع مناعة هتلاقي، فتح شهية هتلاقي، زيادة في نسبة الخصوبة هتلاقي، زيادة في انتاج البيض هتلاقي، لان العلفة دي قوية جدا. وكمان بتدي للطيور بتاعتنا كده نشاط وحيوية، ويبقى قاعدين كده يلعبوا في المكان. بص تلاقي الفراخ بتاعتك كده عندها خمول جدا، واي مكان كانت تلاقيها نايمة فيه كده، لا مش هتلاقي ده خالص عند الفراخ بتاعتك. بسم الله ما شاء الله. دي العلفات اللي انا بعملها الفراخ بتاعتي. بقدم لها العلفه دي يعني مثلا مره في الاسبوع، مره كل اسبوعين، يعني ما بعملهاش على طول كده يا حبايب قلبي كل يوم كل يوم، لا مثلا مره في الاسبوع، مره كل اسبوعين، يعني تقريبا كده انا ما عملتهاش بقالي اسبوعين، يعني بعملها مره كل اسبوعين، وساعات بعملها مره كل اسبوع، يعني برضو على حسب قدرتك الماديه تقدر تعملها قد ايه. بس طبعا عادي خالص ان احنا كل اسبوعين نعملها، او كل فتره يعني نقدم للفراخ بتاعتنا العلفة دي. لكن مهم جدا ان احنا ندي الفراخ بتاعتنا علف هيرمان، ده افضل نوع علف نمرة واحد يا حبايب قلبي. ده مش اعلان بس عن تجربة بجد، العلف ده فوق الممتاز. بقدمه للفراخ البيضة وللبط وللفراخ البلدي. زيادة في الوزن هتلاقي، لان العلف ده فيه كميات عالية جدا من البروتينات يا حبايب قلبي، والفيتامينات، وفيه املاح معدنية مش عايزه اقول لكم بكميات عاليه جدا يا حبايب قلبي. وطبعا كل ده غير الالياف، وفيها فوائد رهيبه جدا. ليه؟ طبعا الفراخ فيها فوائد غير الفيتامينات والبروتينات. ده انا بعتمد ان انا اقدمه للفراخ بتاعتي، يعني بقدم لها زي ما قلت لكم ربع كيلو او نص كيلو برضو على حسب، يعني بقدم لهم كده يعني ما بين الربع والنص كده، لاني عندي علف كده بجيب بالشكارة، فما بين الربع والنص كده بقدمهم للفراخ بتاعتي. وطبعا زائد ان انا بقدم لهم بواقي البيت، اي حاجة فايضة عندي بقى من بواقي البيت، اي حاجة بقدمها للفراخ بتاعتي، لان برضو بوفر من العلف، يعني العلف غالي جدا، محناش يعني هنقدر ان احنا ناكل الفراخ بتاعتنا كله علف، فبنأكل حاجة بسيطة جدا من العلف. وبعد كده برضو في بواقي البيت حاجات بتفيد مننا، فيها برضو فوائد رهيبة جدا للفراخ بتاعتنا، بنربي على بواقي البيت. زي ما انتوا شايفين كده، ساعة ما برملهم العلف بسم الله ما شاء الله، يعني بيسيبوا الاكل، لان هم اصلا متربيين على العلف وبيحبوا العلف بطريقة. زي ما شفتوا كده يا حبايب قلبي، ال16 بيضة اللي احنا جمعناهم من تحت الفراخ النهاردة. طبعا انا بجمع كل يوم 16 بيضة، بسم الله ما شاء الله، الله اكبر، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. وساعات ببيع البيض وباخد يعني اللي بيفيد من الاستخدام البيتي ببيعه طبعا، لان انا ببيع البيض وبجيب بفلوسه علف للفراخ زي ما قلت لكم كده يا حبايب قلبي. وساعات بشكل كبير جدا بوديه الفقاسة وبطلع الكتاكيت دي ابيعها. بس الكتاكيت اللي انا يعني البيض اللي انا هوديه بكرة باذن الله، فالبيض ده هوديه للفقاسة، بس انا اللي هربيه مش هبيعه. لكن قبل كده كنت بودي البيض للفقاسة، وكان بسم الله ما شاء الله بيطلع كله، لان نسبة الخصوبة عندي عالية جدا يا حبايب قلبي من العلفات اللي انا بقدمها، اللي انا بفيق للطيور بتاعتي. فالطيور بسم الله ما شاء الله هتديك كل اللي انت عايزه منه. يعني مثلا في ناس كده الفراخ بتاعتهم ما بيضتش، طب مانيش مقدم لهم اي علفات، مانيش عارفاهم، مانيش هقدم لهم اكل خالص، ده ما ينفعش. احنا لازم نفيق للطيور بتاعتنا علشان الطيور بتاعتنا بسم الله ما شاء الله تدينا اللي احنا عايزينه. يا رب الفيديو يا حبايب قلبي يكون عجبكم، ووصلنا لنهاية الفيديو. مع السلامة، واشوفكم في فيديو جديد.